يا الله، بعد جماعة يقولون شيل الخلطة من المحمية، بعد شايل منقارة بلت حتى يوكل الافراخ. فانصح الاخوة من يصير عندهم افراخ يوفر الدود، هذا الدود والخلطة يمه ما يشيلها. هاي الخلطة، هاي الخلطة، هاي الدود، هو يوكل منا ومنا، وفواكه هم يخليهن. هو يعرف شو توكل. اول يومين ما يوكلهن، اك شلون شايل بحلقة بليت، ويشيل كشمش، يشيل خلطة كالسيوم، يعطيهن اشكال. تعال اعطي دودة سيدة بالبلت، راح تجي النثية تاخذ الدودة. هاي النثية شوية مو جالسة مثل الفحل، بعد ما ياكلها، عطها منقارة. فانصح الاخوة ما يشيلون الخلطة من يصير عندهم افراخ، يطلع الشغلة خسارة. يوكل بس دود، يقوم الام ما تاكل دود والاب ولا يوكل الافراخ دود، شي يبقى بالدود. هاي اذا نش حد واحد يخلي دودة بحلقه ياكلها ينجلد، فقط للافراخ، بحيث الربع يطلعني وجبة وجبتين ولله الحمد. وهذا الانتاج العراقي مع هاي الشمس، وين اليوم ترابه، اليوم 29/4، وهذا الدود بالسطيح، هذين ياكلين وما شاء الله مطرت. يلا كلك وحده، هي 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 هذول شغلات خراب عربة، شغلات ثلاثة شي مطرت. حسوني حسن، سيد حسن، يلا اخوي عامر، مطر خير ان شاء الله. هنا عندنا فريخات طبيت صور الدنيا، راد يطلع الفحل، انا ما مسوي هاي درع، طبيت راد يطلع الفحل، ضرب رجلي ورجع، تأخر موعد تفقيسه. الحمد لله والشكر، اليوم فقس فريخ، سنزل لكم اياه منشور. هذني باكر يفقسن، هذني بعد غلفتهن الماليزيات وما وصلت، هذني موعد تفقيسهن باكر. اليوم نشوف والله واحد سيكته ابيض احمر. لو 30 فقسن باكر. ذن عندنا هملايا للبيع، طير أفضل باع الأعباد ليلتنا عيش، إضافات عيش جاهز كامل. عيشين كامل. يلا هسه تعال رجع اخوه، ودعناكم.